والله يا الله، يدو يسقطون يونس محمود وعدنان درجانه يقدرون. فيك ليش؟ شي ما يعطون فلوس، ما يعطون فلوس لا عدنان درجانه ولا يونس محمود، ما يعطون فلوس. هذول شنو عايشين؟ كم هذول اعلاميين طقوا، كل عنده 4 سيارات، كل عنده بيوت. ميمن من كان قبل ذيك هاي يسمونه الاتحاد قديم، ها شو يسوون؟ يضلون يهددون بيه وشو اسمه ويسقطون باعلام، يسقطون بيه. شو يسوي هو؟ تهكم بيت وسكتوا، تهكم سويويره وسكتوا. اعلام ما 200 كذب، ها ما 200 منتخب وهكذا كذب. كيد علي، كيد على المنتخب بالعمى، كيد علي بالعمى. علي هاي يونس محمود هاي ما يطون فلوس. كي روح سقط، شو يسوي؟ سوي. اي كيد روح سقط، روح يلا هاي. اي هذول كي مدفوعين كلهم، هم ميتين، لا ميتين على المنتخب، لا ميتين على الشعب، لا على الجمهور، لا هاي. شو يسوون؟ يدفعون له فلوس، دفعوا فلوس هذول يا هم هذول الحبربشيه مثل هذا شو اسمه طالب شلوب، هاي كان عقروقه نفسه، هاي طرقاعه يسقطون بيه. ها يونس اعتذر، شنو تضحك؟ شنو كشر؟ شنو هاي؟ يونس من كشر وضحك. يونس ضحك مين؟ مو اكو اعلامي اللي يلتقي بيك هو ما يعرف يسال، ما يعرف يسال اعتياد. حسب مثلا شو تشوف المنتخب السعودي؟ المنتخب السعودي قوي خو، ها منتخب قوي، منتخب سعودي قوي يقطع قطع، حسين ما يدري بيه قوي. جاي ينافس يريد ياخذ الكاس. المنتخبات كيف جاية؟ كيف عمل؟ ها؟ كيف جاي تنافس وكيف جاي على البطولة؟ بس ما عدا اليمن الله يحفظهم، اليمن يقول احنا ما عندنا منتخب، احترف لوحده. بس بواقعهم عيمن جاي غير بطوله، وهاي هي بطوله وديه وهاي وش اسمه. بس هو شنو ضحك علي؟ من ضحك على سؤال المقدم، لان المقدم ما يعرف يسال. اليوم حاط لك مقدم ما يعرف يسال، شلون مثلا واحد يقول كم شعره براسك؟ اي يعني ماكو، يعني شلون خشمك ليش بيه زرفين؟ هاي هم اسئلتهم بايخة، فهو ضحك على السؤال فما قدر يقول له انت انا ضحكت عليك. لين سؤاله لين زحمة سألنا، بس هو المفروض يونس يفشل الاعلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.